لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله من تفسير رؤية السكين المكسور في المنام والحد علامة على المرض الذي يصاب به صاحب الرؤيا الأيام القادمة، والله أعلم. إذا رأى الحالم السكين المكسور في المنام يدل على خسارة في العمل، والله أعلم. إذا رأى الحالم السكين المكسور يدل على الأمور التي يجب أن يغيرها في حياته للأفضل، والله أعلم. السكين المكسور في المنام علامة على الأزمات التي تحدث لصاحب الرؤيا الأيام القادمة، والله أعلم. رؤية السكين الحاد في المنام يدل على القرارات المهمة في حياة صاحب الرؤيا. إذا رأى الشخص في المنام السكين الحاد يدل على السعي لقضاء حاجته بين الناس، والله أعلم. رؤية العزباء السكين الحاد يؤول على أشخاص خطيرة في حياتها يريدون الأذية لها، والله أعلم. رؤية شخص يحمل سكين في المنام يؤول أن هذا الشخص بيده سكين ليرهب به الناس في الواقع، والله أعلم. إذا رأى الحالم حمل السكين في المنام يدل على الخير إن كان السكين سكين طعام. رؤية الفتاة العزباء حمل السكين يؤول على الرزق لها، والله أعلم. إذا رأى الإنسان أنه يرمي السكين على شخص في المنام، اللي بيشوف اللي هو بيرمي سكين على شخص والله أعلم علامة اللي هو عاوز يأذيه في الواقع أو متضايق منه. إذا رأى الحالم السكاكين في المنام يدل على الأعداء في حياته. إذا رأى الحالم السكين في المنام يدل على القلق في حياته والاضطرابات الكثيرة. إذا رأى الرجل المتزوج أنه يبحث عن سكين في المنام علامة أنه يبحث عن شخص ليحميه، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الحالم ميت بيده سكين يعبر عن حاجة هذا الميت للدعاء والاستغفار من الحي، والله أعلم. إذا رأى الرجل المتزوج بيده سكين يدل على الحاجة للدعاء والصدقة، والله أعلم. إذا رأت الفتاة العزباء الميت بيده سكين يدل على التقصير في الدعاء لهذا الميت، والله أعلى وأعلم. حلم الأكل بالشوكة والسكين في المنام علامة أن هناك أشخاص غير جيدين في حياة صاحب الرؤيا، والله أعلم. إذا رأى الرجل المتزوج أنه يأكل بالشوكة والسكين علامة على الأشخاص الذين يسببون له مشاكل كثيرة في الحياة، والله أعلم. إذا رأت العزباء أكل الطعام بالشوكة علامة على الفرح أو الزواج القريب في حياتها، والله أعلم. غسل السكين في المنام علامة أن الرائي اللي يشوف اللي هو بيكسر سكين علامة اللي هو بيجهز الأمر مهم في حياته. إذا رأت المرأة المتزوجة غسل المواعين يدل على التخلص من الذكريات الحزينة، والله أعلم. إذا رأت العزباء غسل المواعين يؤول على تطهير النفس، والله أعلم. حلم غرز السكين في بطن إنسان علامة أن هذا الإنسان سيء في الواقع، والله أعلم. إذا رأى الحالم شخص يطعنه بالسكين في بطنه يدل أنه ظلم شخص وهذا الشخص يريد أذيته في الواقع، والله أعلم. رؤية الرجل المتزوج شخص يطعنه بالسكين في بطنه يؤول على الاضطرابات في حياته الكثيرة، والله أعلم. السكين من الخشب في المنام، اللي بيشوف سكين من الخشب علامة اللي فيه قرارات هزيلة وضعيفة في حياته. إذا رأى الرجل المتزوج السكين في المنام يدل على الخير، والله أعلم. إذا رأى الحالم سن السكين في المنام يدل أنه يجهز لأمر مهم في حياته. إذا رأى الشاب الأعزب السكين يعبر عن الزواج القريب له، والله أعلم. إذا رأى الحالم المعالق المتسخة علامة على المشاكل في حياة هذا الإنسان، والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة المعالق المتسخة في المنام يدل على الأمور التي يجب أن تغيرها، والله أعلى وأعلم. رؤية الفتاة العزباء المعالق المتسخة يؤول على الاضطرابات في حياتها، والله أعلم. ضياع المعالق في المنام يؤول على الحزن في حياة صاحب الرؤيا. إذا رأى الحالم ضياع المعالق في المنام يدل على الأمور التي يجب أن يغيرها للأفضل، والله أعلم. رؤية الفتاة العزباء ضياع المعالق يؤول على الهم
المنام في حياتها بكثرة والله أعلم. كسر المعالق في المنام علامة على الأزمات المادية. إذا رأى الرجل المتزوج قصر المعالق يدل على فقدان شخص عزيز عليه في الواقع والله أعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة قصر المعالق يدل على الاضطرابات مع الزوج والله أعلم. شراء المعالق في المنام يعبر عن الخير. إذا رأى الشاب الأعزب شراء المعالق يدل على الزواج القريب له. إذا رأى الحالم معلقة ذهب في المنام يدل على المكاسب بكل سهولة في الحياة والله أعلم. حلم الشوكة والمعالق في المنام يدل على الخير والله أعلم، كما يدل الرؤيا على الذرية والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة المعالق يدل على الرزق. رؤية العزباء المعالق يؤول على الأخبار الجيدة القادمة لهذه الفتاة والله أعلى وأعلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم إصبعه في هذا اليم فلينظر بما يرجع. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعدا من النار. الحديث أيضا صحيح عند الإمام مسلم. السكين المكسور في المنام يدل على المرض والمشاكل في حياة الرجل. إذا رأت الفتاة العزباء السكين المكسور علامة على خسارة عمل أو مشاكل مع أهلها والله أعلم. إذا رأت المرأة المطلقة السكين المكسور علامة أنها يجب أن تغير أمور في حياتها للأفضل والله أعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة السكين الحاد علامة على القرارات الهامة في حياتها هذه الأيام. إذا رأت المرأة المطلقة السكين الحاد يدل أنها تسعى لقضاء حاجة لها عند الناس والله أعلم. إذا رأت الفتاة العزباء السكين الحاد يؤول على أشخاص خطيرة في حياتها يريدون الأذية لها والله أعلم. رؤية الشخص يحمل سكين في المنام يؤول على شخص يعني بيرهبه وعامل له مشاكل في الحياة كتيرة والله أعلى وأعلم. إذا رأت الفتاة العزباء أنها تحمل السكين ربما يؤول على الرزق القادم لهذه الفتاة والله أعلم. رمي السكين على شخص في المنام علامة أن هذا الإنسان يريد أن يؤذي هذا الشخص الذي يرمي عليه السكين والله أعلم. إذا رأى الحالم السكاكين في المنام، اللي يشوف كذلك سكاكين ومسك السكين وهو غضبان يبقى علامة اللي هو عاوز يأذي حد في الواقع والله أعلم. اللي يشوف يعني مسك السكين وعاوز يأذي حد علامة اللي هو بيبقى غضبان في الواقع من شخص معين بعينه والله أعلم. رؤية السكين بيد الميت في المنام علامة أن هذا الميت يحتاج الدعاء والاستغفار من صاحب الرؤيا والله أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل المتزوج ميت بيده السكين علامة أن هذا الميت يحتاج الدعاء والصدقة من الحي. إذا رأت العزباء الميت بيده سكين يدل على التقصير في الدعاء لهذا الميت والله أعلم. الأكل بالشوكة والسكين في المنام يدل على أشخاص غير جيدين في حياة صاحب الرؤيا والله أعلم. إذا رأى الرجل المتزوج الأكل بالشوكة في المنام يدل على الأشخاص السيئة والله أعلى وأعلم. إذا رأت الفتاة العزباء أكل الطعام بالشوكة علامة على فرح قادم لها كزواج أو خطبة والله أعلى وأعلم.